السلام عليكم ورحمة الله. غادي نصححو شي كلمات الله يرحم والديكم. كاينين شي كلمات كيقولوها الناس، كيقولو وقيل عذاب النار، ماشي وقيل عذاب النار. هادي الآيات القرآنية. حسن، وقنا عذاب النار، الله يجازيكم بخير، وقنا عذاب النار. وكيقولو وسلام على المصلين، هادي ماشي وسلام على المصلين، وسلام على المرسلين، المرسلين ماشي المصلين. هادي ما كنسمعوها عند الناس، الله يهديهم، بنادم خصو يعرف اش كيقول. هادي كلمات كنسمعوهم ديما كيقولوهم الناس، هادي ماشي، خص الناس يصححو هاد المعلومة هادي. اللي كيقول هذا راه هادي ماشي بالصواب، هادي كلمات بجوج. يجازيكم بخير. هاد الخطأ خص الناس يردو ليها البال. وسلام على المرسلين، وهادي الأخرى كتكون وقنا عذاب النار، ماشي وقيل عذاب النار. لا، ديما كيقولوها في الدعاء وداكشي. هادي راه ماشي، بنادم خصو يرد البال اش كيقول. القرآن هذا ماشي كلام هكاك العادي. اللي يجازيكم بخير، اللي كيقول هاد الكلمات راه خطأ، يصححهم، يمشي للقرآن يجي باش يصحح داكشي، ماشي يتأكد، ماشي.